يابا لفة فيلادلفيا تشيز ستيك عملاقة، تابعونا. أول شي خلونا نبلش بصوص الجبنة. إيش راح نحتاج؟ راح نحتاج نص قالب جبنة تشيدر صفراء حتى يطلع اللون مال تشيز صوص مالنا أصفر. وهسه راح نبرشه كلياته. طبعا بدأ يتكسر عندي لأن الجبن شوية حار، فراح شنو أسوي شرايح كلش خفيفة، مو مشكلة لأن كلياته راح يذوب مرة واحدة. هسه راح نشيل الجبن نخليه بصفحة، نجيب الطباخ نخليه فوقاه طاوة. ايش راح نسوي؟ راح نسوي كريم ريدكشن. غير يقعد راح على الانجليزي مالتنا. يلا عيني، شنو كريم ريدكشن؟ كريم ريدكشن عبارة عن كريمة نخليها بطاوة تبدي تغلي، المي يتبخر ويصير عندنا ريديوست كريم، يعني كريم ثخين شوية هيج مثل هذا. تشوفون شلونه؟ وهسه راح نضيف نص طن جبنة صفراء ونخليه على نار وسط الى ان يذوب كل الجبن، وراح تاكلون اطيب تشيز صوص ماكليه بحياتكم. لا ملونات ولا كيميائيات ولا ما ادري شنو، يخبل. هسه ذاب الجبن كلياته، راح نذوقه ونشوف شلونه. الله، يخبل، رهيب رهيب. هنا عندي لحم خليته بالفريزر 40 دقيقة. ليش؟ حتى يسهل علي عملية التقطيع ويصير عندي شرايح كلش خفيفة. راح أقطعه عكس اتجاه الألياف، يصير عندي اللحم أطرى وأطيب بالطبخ. ملاحظة، هذا لحم بقري خالص. راح نقطع من عنده كمية كبيرة لأن أنا راح أسوي لفة عملاقة. هسه راح نحتاج بصلايتين، راح أقطعهم شرايح كلش خفيفة. الكلاسيك فيلادلفيا لازم يكون بيها البصل أبيض حلو. ما عندي، أبالي عندي بس طلع ما عندي، فراح أستعمل بصلايتين حمر، مو مشكلة. قشرهم ونقطعهم شرايح كلش خفيفة حتى يذبلون كلش زين. راح أخلي على الطباخ الجريل مالتي. إذا ما عندكم جريل، أي طاوة شعب مالتها ثخين تشتغل. راح نخليها على أعلى حرارة إلى أن تبدي تدخن. هنا عندي شوية دهن راح أخليه بوسط الطاوة وأبدي أذوبه على الخفيف وأوزعه على كل الطاوة حتى ما تلزق عندي. هسه راح أشيل الشحم حتى ما يحترق عندي ويطلع مطيب. هسه نخلي طن البصل نخلي فوقه ربع طن ملح ونبدي نقلب بيه يمنى يسرى الى ان يصير لونه ذهبي ويتكرمل واخل يذوب، يصير ربع الكمية هذه يعني ربع طن. نشيل البصل كلياته ونخليه على صفحة. ارجع اخلي كم قطعة شحم اذوبها همين، تذوب شوية اشيلها اخليها على صفحة. هذول ما راح ناكلهم. هسه ابدي انزل شرايح الستيك واخليهم ما احركهم الى ان يتكرمل عندي الاسفل مالتهم ويصير لونهم بني على حمار. اوكي، مهمة هاي الحركة. من تحركوهم هسه راح يلزقون وراح يذبون المي مالتهم ويصير عندنا شوربة. بدل الستيك عندي يتحمر من جوا، راح اقلبه واشيله اخليه على صفحة. ارجع اخلي كمية ثانية من الستيك نفس الطريقة، ابقيه يتكرمل الاسفل، اقلبه بعدين اخليه على صفحة. اخلي كمية ثانية من الستيك همينه يتكرمل واشيله اخليه على صفحة الى ان اخلي كل الكمية. هسه راح اجيب صمونة فرنسية عملاقة. على حظي طلعت الصمونة مشقوقة، بس يلا شو نسوي؟ راح افتحها بالطول بس ما راح افصلها. نشيل شوية من اللب مالتها حتى نخلي مكان للحم، لان عندنا شنو؟ كمية هائلة من اللحم. وين راح نخليها؟ للحم راح نخلي كمية زينة ملح وكمية زينة فلفل اسود، ونرجع نخلي فوقها البصل ونبدي نقلب كل الشغلات سوية حتى النكهات هذه تتمازج ويطلع عندنا أرقى ستيك بالعالم. نخلي اللحم بوسط الطاوة على شكل مستطيل وراح أبدي أصف فوقه الجبن. إيش قد ما تكثرون إيش قد أحسن. أنا دا أستعمل هنا جبن موتزاريلا شرايح خفيفة. طبعا إذا خليتوه 3-4 دقائق راح يذوب مباشرة، بس أنا مستعجل وعندي شغل إذا خلص على السريع. جبت البلو تورش وهيك بس شوية حميته حتى يذوب عندي بسرعة. هسه نجيب الصمونة العملاقة نفتحها لقها كلش زين ونبدي نطعمها لحم وستيك وجبنة. يا أبا تشوفون البخارات والجبن، الشي رهيب. طبعا ما أحكي لكم الريحة يمي أني غير شكل. نترسها للفة لحم بحيث أبد ما تقدر تسد حلقها. تشوفون شلون صارت تل من اللحم. تحسبون خلصنا؟ لا عيني ما خلصنا. نروح للفقرة الثانية. نجيب صوص الجبنة خليه مرة ثانية على النار. راح تلاحظون انه صوص الجبنة شوية جمد جدا عادي، هاي طبيعته. خليه على الطاوة شوية، على الطاوة شنو، على النار شوية، راح يبدي يذوب يرجع عندنا مثل الأصلي. وهسه راح ننزل بصوص الجبنة على لفة الفيلادلفيا، نسبحها نغرقها من فوق لجوا لأن هي النكهة صايرة بصوص الجبنة. اسبح بعد روح يباه. جيب سكينة أم المنشار نقصها لللفة من النص، نفتحها. يا الله، طاع الابتسامة العريضة على وجهي، ما مصدق. يا جماعة تشوفون شلونها رهيبة رهيبة بقى المنظر توب. بس خلينا نقعد. يا الله، راح نجربها. هذه خليها بعدين، هذه إلي. بسم الله. هاي تكنيك هذا، سووه هيك حتى كل الخلطة تنزل.
مين تاكلها؟ لا عاد يضحك. يا جماعة فتشي. أسئلة متوقعة ما عندنا اليوم، بس ما يراد هالشي بسيطة. إذا ما عندكم كريم اللي خلينا بيها صوص الجبنة، سووا بشاميل شوية خفيف وسووا بيه الصوص مال الكريم، يطلع نفس القوام بس شوية دهن يصير أقل عندكم. ما لا. باي باي. ثقيلة ما تنشال.